السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فورد فوكوس عنده مشكلة، هذا عنده مشكلة بالتابلو. وقت اللي مدور السيارة بيكون كل شي تمام. هلا اوقات بيروح كل يعني هذا بينزل بطل تشتغل. يعني انا اذا بخبط عليه، انا فكيت البرغيان من هون بطل يعمل. بس ايام بيعملها هيك. وهلا شايف بيصير هيك، وايام ما بتدور السيارة كمان لانه الايموبلايزر بقلب التابلو جوا. انا هحفكه ونشوف شو قصته هذا. وبيضوي هون تبعت الاوتوماتيك. هي السيارة منها اوتوماتيك عادية، بس يعني بيتجن. رجع نزل. هلا علق هون هيك. ايام بتدور ايام لا. شايف اللمبة تبعت الايموبلايزر هلا عم تطفي وتضوي. مثل ما حكيت ايام ما حتدور السيارة. هذا عنده مرض بتقوية اللحام. بالفورد تقريبا كلهم سوا. انا حفكه وشوف شو القصة. ورجيني اذا هلا بتدور. بطلت تدور. شايف يعني انا هلا ما بقى تاخد ولا معلومة ولا شيء. تمام. هلا اذا بحركه هلا بتدور يمكن. هلا دورت. خير ان شاء الله. انا حفكه وشوف اذا بده تقوية اللحم. انا هلا فكيته لهذا. مثل ما حكينا هون بنعلمه نقطة، كمان هون نقطة، هون وهون. ما تنسى هيدي حتى هذه تحت لحتى يطلع معك. وهدول بتجلسهم لأنه مسكين بالساعة هون. تنتين بتفك هاي وبتسحبه لبرا. أنا هلأ فرطته لهذا. هيدي الفيشة هون من ورا معظمهم بيكون هون بده تقوية الحام. تمام. ما بعرف اذا حيبين عليكم. انا شايفه انه بده تقوية الحام كله سوا. احاول قد ما فيني اقرب تليفون. نلاحظ هون شيء. هذا كلياته نفس الشيء. هون وهون وحدة، هون وحدة. لذلك يستحسن يكون كمان مضروب. انا حقوي الحام كله ونجرب. يستحسن كمان الواحد يشوف هون يعمل نظر وشوف بركي في شي كمان بده تقوية الحام. شغلة ضرورية حبيت نوه عليها. انت وعم تركب هدولي يمكن تلاقي هون ضغط قوي. اذا بتشد هون يمكن ينكسر الديسبلاي معك. هذا يمكن تنكسر. لازم تنزل هيدي هينة. شوف هون. شايف اذا انا بشد هلا بدها تطق معي. بدي اشوف وين معلق باي زاوية لحتى انزلها. مشان اذا انكسر معك هذا
أكون أنا حذرتك، لازم تنتبه. أوكي، شوي وشوي يعني. هلا بعد ما ركبناه نفتح كونتاكت. هلا كله تمام، طفى الضوء انضارب. نحاول نحرك التابلو. هذا الفيش هوني ورا بس مبين. اوكي، ايوه هلا كله تمام. هذا الصوت كان عم يطلع، هيدي الكبسة اللي هون. اوكي، نضوي الضوء، إشارة، كله تمام. إن شاء الله يكون عجبكم هالموضوع. ادعوا لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.